السلام، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان. Donc في هاد la vidéo هادي ان شاء الله، من بعد ما عاودت لكم la story time ديالي في la vidéo اللي فاتت وقلت لكم زعما كيفاش قدرت انني نضمن بلاصتي في ISPITS وغير 11 في الباك. فاش كنقول 11 في الباك يعني la moyenne générale الباك، ما كنحسبش الجهوي والوطني، كنهضروا على la moyenne générale. جبت فيها 11 وقدرت ندخل على ال ISPITS وعاودت لكم زعما les astuces كيفاش قدرت نضمن بلاصتي فيها. Donc رجعوا الفيديو اللي فات، يقدر يفيدكم شي حاجه، كنتمنى انه يفيدكم. Donc بزاف منكم طلبوا مني سواء في تيك توك ولا هنايا في اليوتيوب على انني زعما نعطيكم بعد التخصصات اللي كيقبلوا بنقطة طايحه، صحاب 10 11 في ال bac. Alors غندير واحد la série، واحد السلسله، كل فيديو غنهضر فيه على واحد التخصص اللي تقدر تدخلو بنقطة طايحة شيئا ما. المهم نقطة 10 11 كيدخلوا صحاب 10 11 la moyenne générale. Donc هاد النهار غنهضروا على ممرض في امراض الشيخوخه. ممرض في امراض الشيخوخه، بزاف الناس قدروا انهم يتقبلوا في la présélection، انهم يدوزوا ال concours ديالهم غير ب9 بين الجهوي والوطني. شي وحدين يقدروا يدخلوا غير ب8. علاش؟ حيت ما كيدفعولوش بزاف لهاد التخصص، وحيت التخصص ماشي بزاف باش خرج، غير شي 4 سنين دابا باش خرج، بحال هكاك 4 سنين، 3 سنين، المهم في هاد النواحي باش خرج. Alors فاش كنهضروا على ممرض في امراض الشيخوخه، وقبل ما تفعلوا، ماشي غير تسمع بلي واحد التخصص كيقبل الناس ديال 9 ما بين الوطني والجهوي، ولا كيقبل الناس يقدروا يقبل حتى الناس ديال 8. فاش تسمع هاد الهضرة ما تغركش، خصك تقرا وتبحث مزيان على داك التخصص اللي غتفعلو قبل ما. هذه نصيحة مني، من وحده اللي داخله ال ISPITS، كتقرا في ISPITS، هي انكم ما تغروش. في الاول كتبغي غير فين تدخل راسك، فين تضمن بلاصتك في شي مدرسه، ولكن خصك تختار التخصص المناسب، حيت الا ما اختاريتيش التخصص المناسب، التخصص اللي غادي يوافقك، راه غادي تعاني في داك 3 سنين بزاف، وغادي تعاوني من بعد مع الخدمه، من بعد داك 3 سنين ان شاء الله باش غادي تخدم. Donc اي تخصص شنو غدير؟ سقسي غير Gemini ولا سقسي ChatGPT، سقسيه على التخصص، شنو les actes اللي كيديروا، فين كيخدموا، كي دايرة القراية ديالهم، شنو كيقراو بالضبط. الا لقيتي راسك في داك التخصص غير دفع عليه ان شاء الله يا ربي. وكل واحد كيعرف شنو زعما، كل واحد عنده واحد الاستراتيجي في عقلو اللي كيتبعها، فهمتي؟ كاين الناس اللي غير كيدفعوا، المهم بغاو غير يلصقوا في شي بلاصه، يدخلوا راسهم في شي تخصص، في شي حاجة مضمونه ان شاء الله يا ربي. وكاين الناس اللي كيشوفوا، كيبحثوا على داكشي اللي غيقراو قبل ما يدخلوا ليه. Donc نصيحة مني زعما قراو، ما كنقولكوش ما تدفعوش، دفعوا ولكن قراو على داك التخصص هو الاول. Donc هاد التخصص هذا بحال واحد الثغره باش انك تدخل ISPITS، حيت كيقبل الناس بالنقطة طايحة في بعض المدن، نقدر يقبلهم حتى 8 في بعض المدن، حتى 8 بالوطني والجهوي. Donc قلب على التخصص مزيان، بحث عليه مزيان، وما تبح ما المهم خصك تعرف راسك شنو دافع عاد دفع، OK. ونقطة اخرى نهضروا فيها، كما قلت لكم، خصك شحال تكون جايب في الباك؟ تكون جايب غير المهم من 10 تقدر تدفع لهاد التخصص. ولكن فاش كنهضر على هادشي ما كنقول لكم شي حاجة اللي مضمونه 100%، زعما انت 10 عندك 10 غتدفع لهاد التخصص غتهز 100%. Non، مش بحال هكا كتمشي الامور. يعني كنعطيك واحد الاحتماليه ديال مثلا 70%، 60%، 70%، كيقبلوا الناس ديال 8 9 بين الوطني ديال، يعني حتى حاجة ما مضمونه. هادشي في السنين اللي فاتوا، ما عرفناش هاد العام شنو غادي يكون، ولكن راه تخصص مزيان صراحة لصحاب الناس اللي ما جايبينش مزيان. اما بالنسبة للمواد اللي غادو، زعما الا دفعتي هاد التخصص هذا ودزتي في la présélection، من بعد غيخصك دوز l'examen écrit. باش واحد الحاجه، بزاف منكم فاش كيتقبلوا في la présélection كيدوزو في l'examen écrit، كينجحوا فيه، كيدوزو l'examen oral. اول حاجة نتفقوا عليها ونتفاهموا عليها، المغرب كامل عارف، وهذه هي الحقيقه، انه l'examen oral اللي كندوزو باش ندخلو لل ISPITS هذاك راه ماشي اقصائي، غير كيشوفوك، كتهضر معاهم، كتعرف راسك، علاش درتي هذا التخصص، علاش اختاريتي هذا التخصص بالضبط، علاش ما مشيتيش لشي مدرسه اخرى واختاريتي ISPITS. فهذاك ان شاء الله باذن الله راك دايز منه 100%. الا كنتي ناجح في l'écrit راه l'oral غدوز منه 100% ان شاء الله، الا ما كانش عندك زعما شي حاجة كتمنعك انك تخدم ديك الخدمه، شي اعاقه ولا كتمنعك شي حاجه. وهذا الشيء rarement كيكون، يعني اللي كيدوز الناس اللي كيدوزو في écrit كاملين كيدوزو في l'oral. هذه هي الحقيقة اللي كاينه. donc بالنسبة للمواد اللي كاينه غادوز في ال concours هي les SVT français، SVT français، بحال بزاف ديال التخصصات اخرين. donc هذا التخصص صراحة مزيان، الناس اللي ما جايبينش مزيان في الباك، وخليو لي التخصص اللي بغيتو نهضر عليه في la vidéo الجاية ان شاء الله. وما تنساوش تدخلوا la vidéo اللي فاتت، راه عرضت لكم في صراحة بزاف ديال النقاط تقدروا تستافدوا منها، la vidéo ديال la story time ديالي. ونشوفكم في la vidéo الجاية ان شاء الله، في امان الله.